بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. كل سنة وانتم طيبين طبعا بمناسبة شهر رجب، وربنا يبلغنا رجب. ربنا يبارك لنا في رجب وشعبان ويبلغنا رمضان بإذن الله. التأليف والمجاملات ده اللي بيوصلنا اللي احنا فيه. موزمبيق، انتوا تعرفوا ان موزمبيق دي عمرنا ما دخل فينا جون موزمبيق. في كل الماتشات اللي لعبنا فيها موزمبيق ما دخلش فينا جون من موزمبيق، انما في زمن روي فيتوريا بيخش فينا جون من موزمبيق. بنتغلب من فريق مش مصنف واحنا المفروض الخامس على افريقيا. ده اللي احنا وصلنا ليه. مدرب واقف على الخط مش عارف يعمل ايه، تشكيل غلط من الاول. ده مدرب مش عارف اللعيبة اللي معاه مؤهلاتهم ايه. مش عارف يعرف هو بيعمل ايه. ولما حتى دخل فيه الجونين مش عارف هيحل ازاي. ده اللي احنا وصلنا ليه. ده ماتش موزمبيق. انا مرضتش اتكلم امبارح علشان كل الناس قعدت تتكلم وتقول وتحكي على الماتش وحالة الغضب اللي كنا فيها، فقلت انا تهدى كده ونتكلم ونشوف مع بعض إيه اللي ممكن يتقال في ماتش زي ده. حالة من العك الكروي، حالة من عدم وجود الروح. حتى بعد ما دخل فيه الجونين انت ما عندكش روح انك ترجع وتتعادل او تكسب كمان. مفيش الروح ميتة خالص، خصوصا ان يعني احنا لما دخل فينا الجون كان عندنا دلوقتي 25 دقيقة غير الوقت بدل الضايع اللي هم 19 دقايق اللي اتضافوا، يعني عندك 35 دقيقة. اللعيبة دي لو عندها روح كانت ممكن تعمل حاجة. انت دلوقتي جايب جون في الدقيقة 2. آه، دي بقى دور مدرب. انت عارف احنا مش هنلعب زي الفرق اللي هي بتبقى في مصر يجيبوا جون وبعد كده يروحوا يناموا على الجون عشان الجون ما يخشش فيهم جون ويدافعوا. لا، احنا المفروض نغطي جون بجون واتنين وتلاتة، لان احنا بنلعب موزمبيق. مع احترامي لموزمبيق، كوندي مدرب موزمبيق طلع قالك انا زعلان. شوف وصلت لفين، ان هو زعلان ان الفوز ضاع من ايديه، ان هو زعلان على ضربة الجزاء اللي جت. تعالى كده نشوف مين احسن لاعب في الماتش. مصطفى محمد ده اللي كان بيلعب، لا صلاح بقى ولا تريزيجيه ولا الناس دي كلها. تشكيل غلط من البداية. زيزو لعبه طرف يمين. لعبه طرف يمين وحط محمد صلاح راس حربة. العب اتنين راس حربة جنب مصطفى محمد. لو انت يعني لازم تلعب مع محمد صلاح عادي مفيش مشكلة، بس هو مش هيديك شغل زيزو غير لما يلعب يمين. آه، الدفاع، خط النص. خط النص عايز مروان عطية. خط النص محتاج مروان عطية عشان هو راجل شايف الملعب، بيعرف يدافع، بيعرف يلم من المدافعين الكورة ويعرف يوزع الكورة. انت مفيش امبارح خط النص حتى في الجون التاني ولا كان موجود مع الدفاع. الدفاع في الجون الاولاني الكرة مرفوعة مفيش حد واقف مع المدافع. المهاجم واقف ما بين السرد باكين محمد عبد المنعم واحمد حجازي، طالع لوحده على الرايت طالع لوحده حطها بسهولة. وراكب الكورة بصراحة. في لغة الكورة بيقول لك ده راكب الكورة. هو راكب الكورة فعلا وبعزمه حطها في الشناوي. انما لا لا لا, لا ده احنا في مرحلة التأليف الفني. احنا مش بنلعب ماتش، لا احنا بنعمل مسلسل. لما تتعادل مع موزمبيق هتعمل ايه مع غانا؟ هتعمل ايه مع كاب فيردي امبارح اللي غلبت غانا 2-1؟ ده لا، ده احنا كده داخلين في سكة، في حارة سد على رأي ما بيقولوا. احنا كده مش هنعمل حاجة، مش هنروح دور ال16 بالمنظر اللي احنا فيه ده. لا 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 لا، ده كده وحش جدا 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 جدا. لا احنا هنعرف نعمل حاجة كده في قدام غانا، ولا هنعرف نكسب كاب فيردي. مجموعة سهلة، والله مجموعة سهلة، بس لو في رجالة. احنا لا مفيش. واجتماعات وانا مش هشيل وفيتوريا طالع يقول لك انا مش هشيل الشيل لوحدي. مش هتشيل الشيل لوحدك ليه؟ هي دي مش اختياراتك؟ وده المفروض مش انت سيادتك اللي بتحط الخطة وانت اللي بتشوف اللعيبة وانت اللي بتشوف مين اللي كويس ومين اللي وحش؟ عم محمد حمدي الشارع كان مفتوح امبارح باسمه في الجون الاولاني. مفيش بلوك حتى منه على الكرة العرضية، مفيش خالص. ما انا معرفش فيه ايه بالظبط.
كان حالة صعبة أوي، رغم إن أنت جايب جون في الدقيقة 2 خلاص أنت كده فتحت الماتش وركبته، المفروض خلاص ما تنزلش بقى، خلاص بقى جون و2 ده الفرقة دي المفروض أنت تغلبها سكور، دي أسهل فرقة المفروض في المجموعة تعمل عليك ماتش، فرقة أسهل فرقة تعمل عليك ماتش. وطالع فيتوريا يقول لك إيه، يا رب بس الماتش الجاي غانا ما تبقاش في يومها. الله لا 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 لا، يعني إيه غانا ما تبقاش في يومها؟ أنت المفروض أنت تكسب ايه اللي في يومها واللي مش في يومها؟ انت مالك غانا تبقى في يومها غانا ما تبقاش في يومها؟ انت عندك لعيبه وتلعب وتكسب، مش غانا في يومها وغانا مش في يومها. انت مالك انت؟ ده كلام مدرب، ده كلام بقال، ده كلام واحد بقال، مش ايه اللي في يومها ومش في يومها؟ انت المفروض عندك لعيبه وعندك ماتش وتتفرج وتحط التشكيل على اساس الماتش اللي انت بتلعبه وتشوف هتعمل ايه. كوبر ايام ما كان موجود في المنتخب كنا بنلعب غانا، وغانا دي كانت كسبانه من قبليها بسنه 6-0 او 6-1 لما كنا في تصفيات كاس العالم. الراجل شاف القماشه اللي عنده وشاف اللعيبه اللي مختارها ولعب واقعي، الراجل دافع وكان بيلعب على هجمات مرتده، على هجمتين 3 4 كسب 2-0 هنا في القاهره عادي يعني، مش بعبع غانا، بس يلعب بالطريقه المفروض اللي تناسب كل ماتش. يعني انت مثلا الماتش الجاي لازم فتوح يبتدي من اساسي، لازم مروان عطية يلعب جنب حمدي فتحي. ما انا مش بص اقول لك حاجه، احنا مش جايبين محترفين عشان لو المحترفين هم اللي هيبوظوا لنا الدنيا ما نلعبهمش من الاخر بقى. انت لو محترف جايبه ومش هيديك اللي انت عايزه بزياده ما تلعبوش، خلي فيه عدل وعدم وجود مجاملات للعيبه، وانت العدل ممكن يوصلك ان انت تكسب. اللي مش في يومه ما يلعبش، حتى لو صلاح مفيش مشكله، ناس كتير بتقول لك صلاح كان وحش، كان وحش امبارح، صلاح مضيع كوره جوه منطقه الجزاء بيحطها في ليفربول وهو مغمض، ما بيديش للمنتخب زي ما بيدي ليفربول، ده بقى الصراحه والحقيقه. خلينا بقى نتكلم شويه بصراحه، صلاح ما بيديش حاجه لمنتخب مصر، لا لا، وبيلعب في ليفربول احسن من مصر، دي الخلاصه بقى. فيعني كده نصفي النفوس ونبطل مجاملات في التشكيل، وندي كل حاجة حقها عشان ربنا يكرمنا ونوصل في المجموعة ديت، لأنها والله العظيم مجموعة في المتناول، ما كانش هيجيلك يعني بالصدفة مجموعة أسهل من كده. نلعب بقى كده ونسترجل ومدرب يركز، ويمكن نوصل ولا نوصل حتى أحسن توالد، يلا ما كلها محصلة بعضها. تعادل مع موزمبيق، هذه هي النهاية. والله العظيم المنتخب ده لو طلع من دور ال16، نوفر الدولارات اللي بياخدها فيتوريا كل شهر ونشوف مدرب مصري محترم يجي يمسك المنتخب. كده كده انت هتوصل كاس عالم، انت معكش مجموعة يعني فذة يعني المجموعة اللي انت فيها اصلا مجموعة سهلة. نوفر بقى الدولارات تمام، ونوفر الخيبة والفضيحة اللي احنا هنبقى فيها. سيبك بقى من 26، مش كنا نجيب مدرب يقول له 26؟ انت لسه عندك 25 قبل كاس العالم، هتعمل ايه؟ لك الله يا مصر في منتخبك، لك الله يا مصر في منتخبك. شكرا ليكم، سلام عليكم.